غير تيبدا يبرد الحال وليداتي كيطلبوا لي هاد الشهيوه للعشاء، كيقول لي ماما صوبي لنا هذيك الشهيوه اللي كتجي بنينه نتعشاو بها اليوم. ساهله وكتوجد في رمشه عين. كناخذ واحد الطنجره كنديروا فيها مطيشه اللي كتكون محكوكه في حكاكه رقيقه، كنزيد عليها البصله اللي كتكون تاهي محكوكه في حكاكه رقيقه، وهنا كندير الربيع والكرافس والعطريه غنخليكم مكتوبة لتحت مع واحد ضامه البنه ديال الزعفران والزيت البلدية. كندي كلشي فوق البوطه مع واحد الرويز ديال الثومه، كنخليه يتشحر وكندوز البلبوله اللي رقات déjà في الماء وصفيتها. هنايا من بعد ما تشحرت لي ديك البصيله ومطيشه اللي كيعطيني مذاق وتعليكه واحد اللوين زوين هو la sauce tomate ديال اولا، كتجي بنينه تعطيني هذاك اللوين الاحمر واحد المذاق غزال. هنا من بعد ما ترقدات لي البلبوله وصفيتها كنضيفها على الخليط وكنبدا نخلط الكل مزيان. كنضيف عليه الماء اللي تيكون غليان، ضروري يكون غليان، وكنخليها حتى كطيب على خاطرها. الا بانت لكم بدات كتعقد زيدوها الماء اللي خاص ضروري يكون طيب. من بعد ما وجدت لي كيكون هذا هو الشكل ديالها. زيدوا عليها واحد الخويط ديال زيت البلدية من الفوق وقدموها بالصحة والراحة. كتوجد دغيا دغيا، ما غتاخذش معكم الوقت وغتعجبكم وغتعجب وليداتكم. بالصحة والراحة، جربوها وردوا عليا اخبار. السلام عليكم.